بس طعمه فظيع يا جماعه. سيبرتو محطوط فيه شراب ريحته معفنه، اتنقع لمده اسبوع وانا شربت ميته. السلام عليكم ورحمه الله، ازيكم يا جماعه عاملين ايه؟ بمناسبه بقى يا جماعه اللي احنا قربنا على 2000 مشترك، التحدي النهارده بقى بص هيبقى جامد، اللي هو ايه؟ فرخه كبيره 2 كيلو، طبق ورق عنب، وهنزود التحدي هنحط نوعين الشطه الحاره دول. طبعا يا جماعه انا كنت موعدكم لما نقرب ان شاء الله على 2000 مشترك او لما نكمل 2000 مشترك كنا هنعمل فرخه كبيره صوص كوري، بس طبعا انا لفيت والله كتير ما لقيتش صوص كوري، فرحت جبت نوعين الشطه دول. شايفين بقى؟ خش هنا بص زوم. شطه حاره جدا، ودي هالبينو صوص حاره جدا برضه، والاثنين دول هنحطهم على الفرخه وهناكلهم في تحدي النهارده. زائد في هنا كميه ورق عنب عشان ازود التحدي، فجبت كميه ورق عنب. زائد زي ما انتم شايفين فرخه بوزن 2 كيلو بالظبط، هاكلها كل ده لوحدي. لو انا اكلت الكميه دي كلها يبقى انا كده زي الفل والدنيا معايا زي الفل. لو انا خسرت في معلقه خل تفاح هشربها، هيبقى طبعا انتوا عارفين في تحدي من ضمن التحديات شراب ما قدرتش اكمل نص معلقه خل تفاح، فالمره دي هشرب معلقه خل تفاح. فيلا بينا نقول بسم الله ونخش في التحدي على طول عشان الفيديو ما يبقاش طويل عليكم. يلا بينا. ادي الفرخه وادي اول صوص هالبينو. بصوا يا جماعه طبعا هنفضي الكميه كلها. شايفين؟ وتعالى بقى ايه نزود برضو الكمية. طبعا ده يا جماعة والفرخة طبعا مشوية في الفرن. عايز اقول لكم الريحة بتاعت الشطة فظيعة. كفاية ولا ايه؟ احط تاني ولا كفاية؟ يعني اديها ما ترحمهاش. تقريبا كده ايه حطيت ايه الكمية كلها، وهنا حطيت الكمية كلها، مفيش هنا هنا شوية تانيين اهو. يا جماعه قبل بقى ما نبدا التحدي قبل ما نخش في الفيديو انزل بسرعه شوف عملت نفسك لايك ولا لا، ودوس لايك واعمل سبسكرايب للقناه عشان القناه تكبر بسرعه يا جماعه، عشان اليوتيوب عمال يعند معايا. يلا نقول بسم الله. ورق العنب طبعا ملوش حل، بس هو التحدي ايه على البت اللذينه دي، ربنا يستر. شايفين يا جماعه؟ شايفين كميه الصوص قد ايه؟ بصوا مش قادر، خدت معلقه ولعت الفرخه زي ما تقول هي محطوطه في الفرن بقالها. بصوا اهو. معلش بقى يا جماعه لو ايدي اتبهدلت. شايفين الصوص عمال ينزل. تحدي موت، تحدي دمار عشان طلب مني، فقلنا ايه نطلع نعمله مع بعض. تصور بقى لو انا خسرت هشرب خل تفاح. لا صعبة الصراحة يا جماعة، ما انصحش حد يجربها الشطة دي الصراحة. هو نوع جديد عامل شبه اكس 1 كده ولا اكس 2 في الصوص الكوري، لو انتوا بتتفرجوا عليا نفس درجة الحرارة تقريبا. شايفين؟ التحدي هيبقى صعب طبعا. ايه لو انتوا متابعونا هتسألوا عمر ما طلعش معانا في التحدي ده. هرد عليك واقول لك عمر ايه
واخد دور برد شديد، فعشان كده قلت له لا يا عمر اطلع انت بره النهارده عشان هيفضل يعطس. هنا حته اللحم فرخه ايه. انا حاسس شفايفي والله العظيم ولعت. بصوا الصوص في ايدي عامل ازاي. والله يا جماعه عيب لما تبقى وصلت للمرحله دي في الفيديو ينفع كده وما اشتركش في القناه لحد دلوقتي. في ميزه جديده يا جماعه في القناه اسمها شكرا. لو انت حابب المحتوى بتاعي او شفت الفيديو عجبك ما تنساش تدعمني، دوس على زر شكرا تدعمني في القناه عشان القناه نقدر نكمل في التحديات المجهده دي. طبعا ميزه الانتساب اتفتحت عندي، دوس عليها وشوف ايه المميزات اللي بقدمها ميزه الانتساب عشان خاطر تستفاد بالميزه دي. المشكله بقى انا عايز اقول لكم والله يا جماعه شايفين الشطه بتاكل في ايدي، حاسس ان انا حاططها في ميه بملح، كلت ايدي خالص. تقريبا كده الفرخه كل سنه وانت طيب. ايوت شكلي اشرب معلقه خل تفاح. صورت الصدر صعب. اصعب حته في الفرخه الصدر. تعال بقى نخش على ورق العنب ده. جميل. بصوا يا جماعه سلام، اكله جامده. مش عارف في ناس ما بتحبش ازاي ورق العنب ده. انا ما بحبش المحشي اصلا، ازاي انت ما بتحبش المحشي؟ بس متهيألي المحشي ده بقى متفوقين بيه المصريين. المحشي لوحده من غير بقى الدولمه والحاجات دي. محدش شفايفي مالها، انا محدش فينا ما يمشي على شفايفي. في صلصه على شفايفي انا مش واخد بالي الصراحه لو في صلصه، بس انا حاسس شفايفي ايه بقت شفايف بوجي وطمطم. هل بقى في صلصه ولا ما فيش عشان ما فيش منديل فمش عارف. تحدي صعب، فرخه 2 كيلو. ام عمر بتسمن فيا شكلها فمليالي طشت محشي ورق عنب. مش عارف لو ده قصدي تخسرني ما تعملش كده، مع اني لسه موديهم الملاهي ولسه مخرجهم.
ليه كده بس؟ ولسه مقدم بره امبارح. في الحلم. المخرج بيقول لي كل فراخ ورق عنب، ما انا مش قادر اكل فراخ، بقي ولع اصلا. فانا هاخد معلقه خل الصراحه. او ممكن ايه، بص يا جماعه، متهيألي دي مش محتاجه عقاب، يعني هي فاضل مسيره، فمش مستاهل ان انا اتعاقب عشان مسيره فرخه. اللي انتوا شايفينه بقى، عايزين نتعاقب نتعاقب، مش عايزين نتعاقب سامحوني. فايه؟ اتعاقب؟ المخرج بيقول لي اتعاقب. وقعت في الارض. هقول معلقه خل تفاح. المشكله بقى يا جماعه حاجه عايز اقول لكم عليها، بحب اقول ورق العنب، طبعا قلبت الدنيا ما لقيتش ورق عنب، رحت جبت ورق عنب جاهز اللي هو ده، فمش عاجبني الورقه ذات نفسها، مش عاجباني بس الورقه، مع اني جبت نوع غالي والله مش رخيص، تحس كده عامل شبه ورق الكراريس. ورق الكراريس ده شكله دي ورقه كراريس، هم راسمين عليه ورقه عنب. شكيت في الموضوع ده. هو التحبيشه جميله، بس الورقه هي اللي مقطعه الطعم الصراحه. كده يا جماعه نكون ايه، في هنا 3 ورقات عنب، وطبعا انا ما اكلتهمش، مش انا مش عايز اكلهم، مش حلوين. ففاصل نلم الطبليه دي ونجيلكوا في العقاب اللي ربنا يستر واقدر اكمله، العقاب اللي جاي ده. فانتظرونا، اوعى تغير الفيديو، انزل بقى بسرعه اشترك في القناه وفعل الجرس واعمل سبسكرايب للقناه برضو بعد الاشتراك واعمل لايك. ورجعنا لكم يا جماعه في لحظه العقاب الدموي. بصوا يا جماعه، ده خل تفاح، يعني معلومه ليكم وللزمن قبل ما نخش على فيديو العقاب. شايفين خل التفاح ده؟ لما تروح تشتري خل التفاح اشتري النوع المعكر ده. النوع المعكر ده يا جماعه بيبقى افضل من النوع الصافي، دي معلومه ليكم لازم بجد والله، يعني خش على اليوتيوب اعمل سيرش هتلاقي نفسك ان النوع المعكر في خل التفاح بيبقى افضل بكتير من النوع الصافي. كل ما كان معكر، وهتلاحظوا فعلا هتلاقي سعره غالي. سعره غالي، انتوا تحسبوه وحش، لا ده بالعكس، ده بيبقى حاجه بيور، افتحوا لو سمحتوا. فالخل التفاح الصافي قوي ده ما بيبقاش كويس. الخل التفاح المعكر ده بيبقى خل بقى صافي اللي هو جاي بقى بالشوائب والحاجات دي، بتبقى حاجه مفيده جدا. فانصحك لو انت بتستعمل خل التفاح، اللهم صل على النبي، ما تجيبش خل التفاح الصافي وجيب خل التفاح اللي هو المعكر شبه اللي هيظهر ده دلوقتي. والله يا جماعه المفروض المعلومه اللي انا قلتها لكم دي ما تعاقب، بس يلا انتوا شريرين اهو يا جماعه. شايفين المعكر ازاي؟ شايفين يا جماعه النوع المعكر ده هو ده. يلا نقول بسم الله، بسم الله ونتعاقب. والله هو بالنسبه للناس اللي عندها مشاكل في القولون المفروض ان انت تاخد معلقه على الريق مفيده، فاحنا ناخد معلقه على الريق بعد الاكل، بس المشكله طعمه وحش قوي. يعني معلقه خل تفاح والازازه لسه مفتوحه قدامكم. طب كوبايه ميه عشان ممكن ارجعها. بسم الله. يا لهوي، في شوائب اهو، شايفين الشوائب؟ بيعمل طعم جاي من كشبه السبرتو. هو طبعا مش غلط على المعده، هو مفيد للمعده، بس طعمه فظيع يا جماعه. سبرتو محطوط فيه شراب ريحته معفنه، اتنقع لمده اسبوع وانا شربت ميته. هو ده العقاب اللي انا اتعاقبت بيه دلوقتي. فيلا يا جماعه كده كنا وصلنا لنهايه الفيديو، نهايه التحدي. لو انت بقى مش مشترك في القناه عاملين ايه؟ وكده يا جماعه كنا وصلنا لنهايه الفيديو، نهايه التحدي. لو انت بقى مش مشترك في القناه انزل بسرعه بقى اشترك في القناه، فعل الجرس عشان يوصلك كل جديد، واستنونا في فيديو جديد، تحدي جديد في قناتي يوميات نجم دي. معلش بقى يا جماعه عمر طالع متاخر وما طلعش معايا الفيديو ده عشان انتوا شايفينه تعبان قوي، فانا ما رضيتش اطلعه معايا التحدي ده. فيلا اقول لهم باي يا عمر. باي.